عندنا احنا برنامج نكتب به اسمه واتباد. حلو. فعن طريقه من نطرح الرواية نكتبها فتحصل على مشاهدات. حلو. الروايات القصيرة أو الطويلة اللي تشوفيها ناجحة أو مرغوبة أكثر؟ القصص يعني القصيرة تكون أسرع توصلين فكرة. يعني مثلا تريدين تحكين عن موضوع معين، عن مرض معين، عن ظاهرة معينة، قصة قصيرة ما تتجاوز 1000 كلمة. بينما الرواية لا، الرواية تجسد شخصيات، لا تبقى عمرها أطول. اي تجسد أشياء تصير بالمجتمع، يعني هواية يعني نقدر نتناول بها قضايا. زين، شنو أكثر شيء يهمك تحكين به غير النرجسية؟ أنا حكيت عن النرجسية، عن السايكوباثي، عن المازوخي، عن هواية يعني شخصيات. ايش معنى بديتي بالنرجسية؟ هو مو النرجسية بديت، هم أبطال الرواية كانوا.